السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدينا في كل مكان وأهلا بكم في فيديو جديد. في الساعات القليلة الماضية انتشر مقطع فيديو أثار حالة من الغضب عبر منصات التواصل الاجتماعي للتيك توكر علاء الساحر، والذي احتجز واعتدى على شاب، مما أثار حالة من الجدل عبر منصات التواصل الاجتماعي ومطالبات بالقبض عليه. وإليكم بعض التفاصيل حول المقطع. مع انتشار الفيديو على نطاق واسع، تصدر هاشتاج علاء الساحر منصات التواصل، وانهالت التعليقات المطالبة بتدخل الجهات المعنية لمحاسبة المعتدي، خاصة ان المقطع يظهر لحظات من التعدي على الشاب. وتباشر الأجهزة الأمنية حاليا فحص مقطع فيديو متداول على مواقع التواصل الاجتماعي يظهر واقع اعتداء التيك توكر الشهير علاء الساحر على أحد الشباب واحتجازه داخل منزل، حيث بدأ فيها المقطع وهو يربطه بحبل ويعتدي عليه بأدوات حادة. وكانت طليقة علاء الساحر قد نشرت الفيديو عبر خاصية ستوري على حسابها في انستجرام عقب إعلان انفصالهم، الأمر الذي أثار جدلا واسعا بين رواد مواقع التواصل الاجتماعي ودفعهم بالمطالبة بكشف ملابسات الحادث واتخاذ الإجراءات القانونية اللازمة بحق المتهم. وأكدت مصادر أمنية إن الجهات المختصة تعمل على التحقق من صحة الفيديو وظروف تصويره تمهيدا لاتخاذ ما يلزم من إجراءات قانونية حيال الواقعة. ويعرف علاء الساحر كواحد من أبرز صانعي المحتوى في مجال الخدع البصرية والألعاب السحرية على منصات مثل تيك توك وفيسبوك ويوتيوب، ويملك قاعدة جماهيرية ضخمة حيث يتبع على التيك توك أكثر من 5,400,000 مستخدم. وقد اشتهر بعروضه المبتكرة التي تجمع بين الترفيه والخدع البصرية. وبكده كنا نقلت لحضراتكم بعض التفاصيل المتاحة حتى الآن حول الفيديو المنتشر على منصات التواصل الاجتماعي للتيك توكر علاء الساحر والذي أثار حالة من الغضب. وبكده نكون وصلنا بحضراتكم لنهاية الفيديو، وإلى اللقاء إن شاء الله في فيديو جديد.